يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. الله إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. الله ما شاء الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب
Allah. Barakallah. عينا يشرب بها عباد عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما ويطعمون ويطعمون
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا
ولا بسم الله الرحمن الرحيم لا وأنت حل بهذا البلد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل أحسنت ما شاء الله. اللهم زد. بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد ما شاء الله ما شاء الله. لا ما شاء الله.